السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا ديال إيكواسيون ديفيرونسيال على الموقع www.exomarc.com. الوغ الحصة فاتت شفنا إيكواسيون ديفيرونسيال إكزاكت، يعني كيفاش كتكون عندنا واحد إيكواسيون كتكون على هاد لا فورم وكنلقاوها نون إكزاكت. سي سامبلومون شفنا الحالة الأولى سي 1 و سي 2. سي سامبلومون كيما وعدناكم نشوفوا دابا الحالة الثانية سي ما تحققوش هاد دو كونديسيون، هاد جوج الشروط هادو. كنمشيو للشرط الاخير سينون لو فاكتور انتيغرون اي اكس ام y ام وكنقلبوا على ان و ام. سي سامبلومون نعطيو اكزومبل باش ابليكيو هادشي. المهم اللي ما شافش الحصه الفايته يمشي يشوفها باش يضبط المسائل ديالنا، لان هادشي متابع صافي. الحصه الفايته راه شفنا سي اس 1 و سي 2، دونك هاد الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا سينون ما تحققوش هاد دو كونديسيون. كنشوفوا الشرط الاخر باش نلقاو لو فاكتور دو انتيغرون. وفاكتور انتيغرون راه شرحنا شكون هو اكسيتيرا، هو اللي كيحول لنا الايكواسيون نون اكزاكت لواحد الفونكسيون، واحد ايكواسيون اكزاكت. الوغ نعطيو اكزومبل. الوغ اكزومبل وهو جوج y أس 3 ناقص 3 x y سي بيان بلس x au carré زائد x على y au carré في y بري كتساوي لنا زيرو. سي بيان. دونك هادي نقدرو نكتبوها على شكل كيما قلنا دي دو y على دي دو x بلس صافي. الوغ غنشوفو اول حاجه واش هادي واش ايكواسيون ديفيرونسيال اكزاكت ولا نون اكزاكت. دونك عندنا هذا هو m وهذا هو n صافي. الوغ غنديرو ديريفي بارسيال دو m بارابور ا مضروب في دي دو x غنديروه بارابور ا y. سي بيان اش كيساوي؟ يلاه شقنا هادشي بارابور ا y، يعني مالو؟ يعني ان x مالها كونستونس، كنعتبرو x كونستونس و y فاريابل هو اللي كنشتاقوه. دونك عندنا y فاريابل نشتاقوها تعطينا 6 y او كاري ناقص x كونستونت يعني 3 x كونستونت. الشاق ديال y هو 1، دونك تعطينا 3 x صافي. سي بيان. دونك كنمشيو لا ديريفي بارسيال دو n بارابور ا x حيث ان هنا y كيكون كونستونس صافي. سي تري بيان. الوغ كيساوي لنا الوغ غنشتاقو هنايا x، الاشياق ديال x هنا هو 2 x، الاشياق ديال y راه كيبقى سي كونستونت، و x الاشياق ديالو هو 1. سي سامبلومون تعطينا 2 x زائد y او كاري. الوغ كنلاحظوا ان هادي ما كتساويناش هادي، دونك هاد الايكواسيون هادي فانها نون اكزاكت. سي تري بيان. بما انها نون اكزاكت كنشوفوا الحاله الاولى والحاله الجوجه واش تتحقق ولا لا. كنبداو بالحاله الاولى. كنشوفوا لا ديريفي دو m بارابور ا y، ديريفي بارسيال دو n بارابور ا y ناقص لا ديريفي بارسيال دو n بارابور ا x وكنضربوهم في 1 على n. سي بيان. شوفوا شحال كتساوي لا ديريفي دو m بارابور ا y هي هذه. سي بيان كتساوي لنا 6 y او كاري ناقص 3 x ناقص ديرنا الاقواس ما تنساوش لا ديريفي بارسيال دو n بارابور ا x كتعطينا هاد النتيجه جوج x زائد y او كاري. سي سامبلومون هادشي كامل غادي نضربوه فاش في 1 على n. شكون هي هاد النتيجه، يعني غنقسموها على النتيجه اللي عندنا هي x او كاري زائد x على y او كاري صافي. سي بيان. الو نحاول نحسبو دابا. غنحيدو الاقواس، دونك غتبدل الاشارات تولي ناقص هنا تولي ناقص هنايا. سي تري بيان. الو 6 ناقص 1 يعني 5 y او كاري. سي بيان. ناقص مع الناقص يعني ناقص 5 x. سي بيان. عامل مشترك هنا هو الخمسة، ديما عامل مشترك هو الخمسة، دونك هو 5. سي بيان. لا ميم شوز هنايا. شكون هو العامل المشترك؟ هو x، دونك نقدرو نعملو x عامل على x زائد y او كاري. كما كنلاحظوا ان هنايا عطاتنا واحد لا فونكسيون بدلاله x و y، وحنا بغينا فونكسيون بدلاله x f دو x ولا شي حاجه كونستونط. دونك هنايا هذه ما خدامناش. كنشوفوا الحاله الثانيه نشوف واش خدمنا. نقلبوا هادو، يعني لا ديريفي بارسيال دو n بارابور ا x ناقص لا ديريفي بارسيال دو m بارابور ا y
فوا واحد على ام. صافي اشنو كتساوي لنا؟ سي سامبلومون لا ديريفي بارسيال دو ان بارابور ا اكس هي النتيجه اللي عندنا هنايا، جوج اكس زائد ايكغيك او كاري ناقص لا ديريفي بارسيال دو ان بارابور ا اكس ها هي، دونك غتعطينا 6 ايكغيك او كاري ناقص 3 اكس مقسومه على ام. ام هي ام وهي جوج ايكغيك او كاري ناقص 3 اكس ايكغيك. سي تري بيان. الوغ نحيدو الاخواص كيما العاده وغادي نبدلو الاشاره تولي بلوس. الوغ شنو معايا؟ جوج و 3 يعني 5 اكس، سي بيان. دونك 6 وهادي يعني ناقص 5 ايكغيك او كاري ياك بعدا، دونك مقسومه على دونك هنايا العامل المشترك هنايا هو ايكغيك، دونك العامل المشترك عندنا هو ايكغيك يعني جوج ايكغيك ناقص 3 اكس، سي بيان. العامل المشترك هنا هو 5، دونك هو على 5. دونك حتى الحالة الثانية عطاتنا واحد لا فونكسيون بدالة اكس و ايكغيك، دونك هنايا ما نقدروش اننا نخدمو حتى هاد البارتي هادي، دونك ما جحاتلناش لا الاولى لا الجوجه، لان هاد الجوجه خاصها تعطينا واحد لا فونكسيون بدالة ايكغيك بوحدها ما تلقاش فيها اكس ولا كونستونت واحد جوج ثلاثه اكسيتيرا. هادشي شرحنا في الحصص الجايه، دونك هادشي ما خدمناش نحيدو. دونك كنمشيو لاخر حاجه وهو فراغ، هي هذه سي اكس كنضربوها في هذا وهذا، دونك كنمحيو هادشي، دونك هادشي ما خدمناش، سي بيان نحيدو. دونك غنمشيو سينون لا فاكتور هو اكس ام ايكغيك ام. دونك بما انه ما جحولناش هادوك الجوج، دونك فان اكس اس ام في ايكغيك اس ام اي لا فاكتور انتيغرون، هو لا فاكتور انتيغرون دو ايكواسيون ايطوال، نسميوها ايطوال هادي ايكواسيون ايطوال. الوغ بما ان هادي اكس ام فوا ايكغيك ام هو لا فاكتور دو انتيغرون دو اكس ان يعني غادي نضربوها غادي يعطينا اكزاكت، يعني الا ضربنا هذا بهذا غادي يعطينا واحد فونكسيون اكزاكت. هكا كنديرو باش نقدرو نجبدو ام و ان. صافي تبع معايا. دونك كنعتبرو هذا هو لا فاكتور انتيغرو، يعني غادي نضربوه هنايا. شوف معايا يعني غتعطينا جوج في اكس ام، ها هي اكس ام ايكغيك ان في ايكغيك، هانت ايكغيك ان في ايكغيك 3 شحال كيساوي لنا ايكغيك ان بلس 3. صافي سي تري بيان. هاهي يعني ايكغيك ان بلس 3، سي بيان. لا ميم شوز هنايا ناقص 3 اكس ام في اكس يعني اكس ام بلس 1. صافي سي بيان. ايكغيك ان في ان يعني ايكغيك ان بلس 1، سي تري بيان. الوغ دي دو اكس زائد نديرو الاخواز، دونك هنايا تعطينا اكس ام بلس 1 بلس 2 عفوا، لان عندنا اكس او كاري نضربوها في اكس ام وتبقى لنا ايكغيك ان، سي بيان زائد سي تري بيان اكس في اكس ام يعني تعطينا اكس ام بلس 1 ايكغيك او كاري في ايكغيك ان تعطينا ايكغيك ان بلس 2، سي تري بيان. كلشي دي دو ايكغيك ايكال زيرو، سي تري بيان. هذه هي المرحلة الأولى. دونك بما أن هذا لا فاكتور انتيغرون يعني أن هذه اي اكزاكت، يعني هذه الإيكواسيون هذه فإنها اكزاكت، يعني هذه سي اكزاكت، ان إيكواسيون اون إيكواسيون اكزاكت. صافي يعني هذه ان إيكواسيون اكزاكت. الوغ بما أنها اون إيكواسيون اكزاكت يعني أن لا ديريفي بارسيال بارابور ا إيكغيك كيساوي هذا، يعني أن هذا نسميوه حنايا هذا نسميوه ام وهذا نسميوه ان. يعني اش؟ يعني أن لا ديريفي بارسيال دو ام بارابور ا إيكغيك كيساوي لنا لا ديريفي دو ان بارابور ا اكس، ياك لأنها اكزاكت يعني سي بيان. الوغ غنحسبو لا ديريفي دو ام بارابور ا إيكغيك ونشوفو، غنحسبو ديريفي دو ام بارابور ا إيكغيك نشوفو شحال كتساوي لنا. ها هي غنشتقوها بارابور ا إيكغيك. الوغ جوج هادي كونستونت، ها هي جوج اكس ام كونستونت غنشتقو هذا الشاق ديال هذا كنهبطو هذا كنهبطو ان بلس 3 ياك إيكغيك كنقصو واحد يعني ان بلس 2.
صافي. الاشتقاق الاول هذا راه كونستون ناقص، نشوفوا الاشتقاق الثاني 3 كونستونت اكس ام بلس 1 كونستونت كنعتبرو كونستونت، هذا هو اللي فاريابل كنشتقوه غيهبط، هذا غيعطينا ان بلس 1 على ايكغيك، هادي كنقصو واحد يعني ايكغيك ان. سي تري بيان. واش كاين شي عامل مشترك؟ كاين عامل مشترك هو اكس ام ايكغيك ام، يعني نقدروا نعملو، يعني كتساوي لنا اكس ام ايكغيك ام عامل. سي بيان. الوغ اكس ام مشات، يعني غتبقى لنا جوج عامل على ان بلس 3. سي بيان. ايكغيك ان مشات، شحال بقات ايكغيك جوج، ايكغيك او كار. سي بيان. ناقص لا ميم شوز حتى هنايا عملنا باكس ام ايكغيك ام، اكس ام مشات، شحال بقات اكس هنايا عامل على ان بلس 1 صافي فوا ايكغيك، هادي اكس باش ما نخلطوش مع ان، هادي ان. سي بيان. اشنو درنا؟ بقات لنا ايكغيك ان عملنا بها، صافي عملنا بها. سي تري بيان. الوغ نشوفو لا ميم شوز بالنسبه لا ديريفي بارسيال دو ان بارابور اش ا اكس، شحال كيساوي لنا؟ يلاه شدت لي هذا ونديرو بارابور اكس، يعني الاشتقاق ديال اكس. الوغ الاشتقاق ديال اكس هادشي اللي فوق كينزل، يعني ام بلس 2 كتنزل. سي بيان. على اكس كنقصو واحد، ام زائد جوج ناقص واحد هي زائد واحد. سي تري بيان. فوا ايكغيك ان هذا كونستونت ما كنقيسوش، زائد دونك هادي حتى هي كتنزل، ام بلس 1 كتنزل فوا اكس اس ام كنقصو واحد على ايكغيك ان بلس 2 صافي. سي بيان. الوغ هادي اش كيساوي لنا؟ نشوف واش كاين شي عامل مشترك هنا. كاين نيت لا ميم شوز اكس ام و ايكغيك ام عامل مشترك. شوف معايا مزيان، هنايا اكس ام و ايكغيك ام اش بقى لنا؟ بقات لنا ان بلس ام عفوا m plus 2. سي بيان. الوغ m plus 2 هنايا غتبقى لنا x، لان x m plus 1، يعني الا عملنا ب x m غتبقى لنا x صافي. y n راه عملنا بها، سي تري بيان. الوغ لا ميم شوز هنايا هادي راه y n صافي. الوغ لا ميم شوز هنايا بلس هنايا نعملو ب m plus 1 اكس ان عملنا بها، غنعملو بها تبقى ايكغيك او كاري. ياك بعدا. سي بيان. الوغ حنا اش قلنا ان هادي كتساوي هادي، يعني اكزاكت، يعني ان هادي غتساوي لنا هادي، يعني هاد الايكواسيون هادي غتساوي لنا هاد النتيجه. سي بيان. الوغ غنجي نحطوها اون ا لا ديريفي بارسيال دو ان بارابور ا ايكغيك كيساوي لنا لا ديريفي بارسيال دو ان بارابور اكس. علاش؟ لان هاد الايكواسيون اكزاكت، حيت افترضنا ان هاد اكس ام ايكغيك ام انها واحد لا فاكتور انتيغرال صافي. دونك حنايا الهدف هو نجبدو ام و ام صافي، باش نجبدوها كنعتبروها فاكتور كنخدمو عادي. الوغ غنديرو هادي كتساوي هادي، دونك يعني ان اكس ام، دونك هادي كتساوي هادي، كتبوها اكس ام ايكغيك ان عامل على جوج عامل على ان بلس 3 y او كاري ناقص 3 اكس عامل على ان بلس 1. سي تري بيان. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هادي وهي اكس ام y ان عامل على، نحيدو هادشي ديال الكور، عامل على ام بلس 2 اكس زائد ام بلس 1 y او كاري. سي تري بيان. الوغ هادي كتساوي هادي، دونك عندنا هادي نقدرو اننا نختزلو بهادي مع هادي اكس ام مع اكس ام. اشنو كتبقى لنا؟ كتبقى لنا هاد الايكواسيون هادي. اشنو كنلاحظو؟ شوف معايا مزيان هنايا، هاي عندنا y او كاري وهنا y او كاري ياك، وهنا اكس وهنايا اكس صافي. دونك اللي مضروب في اكس راه كيساوي هذا، واللي مضروب في y او كاري كيساوي هذا، سي سامبلوم صافي. شوف معايا، دونك كنلقاو دونك يعني ان جوج عامل على ان بلس 3 اللي مضروبه في اكس او كاري كتساوي لنا هاد القيمه، كتساوي لنا
ام بلس 1 صافي. لا ميم شوز اكس فاش مضروبه في ام بلس 1 و اكس هنا فاش مضروبه، دونك اكس هنايا مضروبه في ناقص 3 على ان بلس 1. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اللي مضروبه في اكس كتساوي لنا ام بلس 2. دونك هذه نظمه بسيطه صافي. نحاولوا نجبدوا ام من هنا ولا من هنا ونحسبوا صافي. الوغ نجبدوا ام هنا. الوغ الى شرنا هذه شحال تعطينا جوج ان بلس جوج في 3 شحال 6 صافي. حنا غادي نجبدوا ام هنايا ونعوضوها هنا، ولا نجبدوا ام هنا ونعوضوها هنا لا ميم شوز صافي باش نلقاو ام. يعني غادي نجيو نديرو ام شحال كتساوي لنا ام، غنجيبو واحد هنايا دونك و 6 ناقص واحد هي 5 يعني جوج ان زائد 5 صافي. غنشدوها جوج ان زائد 5 نروبلاسيوها ب ان هنايا دونك كتولي لنا المعادله. دونك غنشرو هنايا ناقص 3 ان ناقص في واحد يعني ناقص 3 كتساوي لنا ام غادي نروبلاسيوها بجوج ان بلس 5 بلس جوج 5 زائد جوج 5 6 7 يعني 7. سي بيان. الوغ سي تري بيان. الوغ دابا نقدرو نجبدو. دونك الا جبدنا هادي لهنايا نجبدوها دونك كتولي معادله. دونك شوف معايا جوج ان نجيبوها لهنا تولي ناقص 3 ان ناقص جوج ان. يعني الا جبنا جوج ان كتساوي 7 وهادي نجيبوها لتما زائد 7. سي تري بيان. 3 وهادي يعني 5 ان يعني هنايا تعطينا 5 ان. سي بيان. 3 زائد 7 يعني 10 صافي. سي بيان. هنا ناقص يعني عطاتنا ناقص 3 ناقص جوج يعني ناقص 5. دونك هاد الناقص نجيبوها لهنايا ناقص 5 نجي نقسموها هنايا يعني ناقص 5. ياك عرفتو علاش الناقص؟ لان كتعطي ناقص 3 ان ناقص جوج ان يعني ناقص 5 ان ماشي 5 ان صافي. دونك هادي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ناقص جوج. احنا جبدنا ان عفوا ان كتساوي لنا ناقص جوج. سي تري بيان. الوغ بما ان ان كتساوي ناقص جوج غنشدوها نروبلاسيوها هنايا. دونك ام شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج فاش في ان هي ناقص جوج. بحال كنحلو شي نظمه وصافي سامبلومون شي حاجه بسيطه. هادي في هادي يعني ناقص 4 زائد 5 يعني 1. دونك من هنا كنشوفو ان ام كتساوي لنا 1 و ان كتساوي لنا ناقص جوج. حنا جبدناهم سي سامبلومون نحيو هادشي كامل اللي درنا. دابا صافي لقينا ما يسمى ب لا فاكتور انتيغرون سي سامبلومون صافي. نحيو هادشي اللي درنا. دونك لا فاكتور انتيغرون اي ديال هاد ليكواسيون هادي ها هو نحيدو هو اش شحال لقينا؟ ام هي اللي هنايا يعني اس واحد يعني اكس وهنايا ناقص جوج صافي. سي يعني اكس في ايكغيك اس ناقص اثنان هو لا فاكتور انتيغرون ديال هاد ليكواسيون هادي. نجربو نشوفو. دونك غنضربوها ونشوفو واش تعطينا ليكواسيون اكزاكت ولا لا. غنشدو هذا نضربوه في كلشي يلاه شحال تعطينا. غتعطينا جوج اكس هنايا ما تبقاش إيكغيك أس ناقص جوج زائد 3 يعني إيكغيك سي بيان ناقص 3 إكس في إكس يعني إكس أو كاري سي بيان إيكغيك في إيكغيك يعني ناقص إيكغيك ناقص واحد صافي. سي سامبلومون هذا كنضربو في كلشي دي دو إكس بلس شو معايا مزيان عاوتاني هادي اكس في اكس تعطينا اكس اس 3 شويه علينا باش ما نغلطوش. ايكغيك في هذاك يعني ايكغيك ناقص جوج ما تبقاش زائد اكس في اكس يعني اكس او كاري ايكغيك في هذا دونك جوج ناقص جوج يعني صفر يعني غتبقى لنا اكس او كاري دي دو ايكغيك كتساوي لنا صفر صافي. سي بيان. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو واش هادي ايكواسيون ديفيرونسيال اكزاكت ولا لا. خاصك 100% تلقى ايكواسيون ديفيرونسيال اكزاكت. الا ما لقيتيهاش راك غالطي في شي حسابات هنايا صافي. راك ام و ان لقيتيهم غالطين. الوغ شوف معايا دابا نديرو لا ديريفي بارسيال ديال هذا نعتبروه هو ام وهذا هو ان كما العاده ونديرو نشوف واش يتساوي. لا ديريفي بارسيال دو ام بارابور ا ايكغيك شحال كيساوي لنا. نشتق هادي بارابور ا ايكغيك. ايكغيك هو لو فاريابل يعني هذا تبقى لنا جوج اكس ناقص
دونك هنايا هذا الاشتقاق ديالو هو غيزن الناقص، الناقص مع الناقص ولينا زائد واحد، ونقصو ونزيدولو نقصو واحد يعني ناقص جوج، يعني 3x au carré y ناقص جوج. صافي سي بيان. الوغ غنشوفو دابا لا ديريفيف بارسيال دو n بارابور ا x شحال يساوي. غشدنا هاداك الشق قلنا بارابور ا x يعني غتعطينا 3x au carré y ناقص جوج. الاشتقاق ديال x هذا شحال كيساوي لنا زائد جوج x. سي تري بيان. الوغ كنشوفو انهم متساويين، دونك هادشي كامل اللي درنا صحيح، يعني ما غلطنا في حتى حاجه. سي تري بيان، سي بيان. صافي عرفتش كتبان لكم هاد البارتي هادي معليش شويه. سي بيان. الوغ بما انهم متساويين يعني انهم اكزاكت، يعني انها اكزاكت. سي تري بيان. ايوا بما انها اكزاكت يعني عندنا واحد اون سوليسيون، دونك كتبوها هنايا la solution est donnée par v de x y كيساوي اش كونستانت. دونك هادشي خاصكم تضبطو الحصه الاولى ديال ايكواسيون اكزاكت شرحنا هادشي. دونك افيك اش افيك لا ديريفيف بارسيال ديال v de x y بارابور ا x كيساوي لنا ام. فين راه ام؟ هاديك هادي هاد ام هادي صافي، هاد ام يعني جوج اكس لان كنهزو الايكواسيون لي اكزاكت 3x او كاري y ناقص واحد. صافي اي لا ديريفي بارسيال ديال في دو اكس y بارابور ا y كيساوي لنا ان هي هادي x اس 3 y ناقص جوج زائد x او كاري. صافي سي. الوغ غادي نحاولو نحسبو الانتيغرال بريميتيف ديال ابسط انتيغرال بان لك. دونك راه بحال اقترحنا هادي سي سامبلومون شي حاجه بسيطه، يعني لا بريميتيف ديال في دو اكس يقرا دلتا اكس دي دو اكس دلتا اكس دي دو اكس يعني تساوي لنا في دو اكس y. صافي. الوغ غنحسبو لا بريميتيف ديالنا بالنسبه لهذا. يلا حسب لي بريميتيف. شكون لي فاريابل هنا اكس، ركز معايا. جوج ايكغيك كونستونت، عندنا جوج ايكغيك. صافي. الداله الاصليه ديال اكس، شكون هي الداله الاصليه ديال اكس؟ هي اكس او كاري على جوج. صافي سي تري بيان. ناقص سي بيان. الوغ ثلاثه كونستونت ايكغيك ناقص واحد كونستونت بقات لنا اكس او كاري. شكون هو البريميتيف ديال اكس او كاري؟ هي اكس اس 3 كنزيدو واحد مقسومه على 3. صافي بلوس اش بلوس لا كونستونت. قلت لكم ركزوا في هاد لا كونستونت. هنايا راه عندنا ايكغيك كونستونت كنعتبرو كونستونت، يعني هنا بدلاله واحد لا فونكسيون كونستونت اف دو ايكغيك. سي تري بيان. حنا دابا نقدروا نختزلوا هادي مع هادي، جوج مع جوج، 3 مع 3. سي بيان. ها هو لا سوليسيون ديالنا، ولكن عندنا مشكله، هو اننا خاصنا نلقاو اف دو ايكغيك. كي غادي نلقاو سي سامبلوم غنشدو هذا، الا اشتقيناه على اكس ترجع لنا نفس المعادله. لا غادي نشتقوها على ايكغيك باش نقدروا نلقاو اف دو ايكغيك. يلا كيفاش غنشدو هذا نشتقوه بارابور على ايكغيك، يعني نديرو ديريفيف بارسيال دو اكس ديريفيف بارسيال في ايكغيك، يعني نشتقوه بارابور على ايكغيك. شد لي هادو نشتقوها بارابور على ايكغيك. اكس او كاري كونستونت غتبقى صافي ناقص اكس اس 3 كونستونت. الاشتقاق ديال هذا شكون هو؟ غادي يعطينا زائد، غادي يهبط، غادي ناقص واحد نقصو واحد اخر يعني ناقص جوج، يعني ايكغيك ناقص جوج. سي بيان. صافي. وغادي نزيدو نشتقو هادي زائد لا كونستونت ديالنا اف دو بريم ايكغيك. دابا راه مابقاش كونستونت لانها بدالة ايكغيك الاشتقاق ديالها. الوغ شكون هي هادي؟ ها هو يعني هذا كيساوي هذا، دونك كنجيو نحطوها. دونك اون ا كتساوي لنا هاد القيمه x اس 3 y ناقص جوج زائد x او كاري. سي بيان. دونك هادي غتمشي مع هادي، هادي غتمشي مع هادي. سي تري بيان. غتبقى لنا هادي شنو كتساوي؟ زيرو. دونك فإن اف بريم دو y كيساوي لنا زيرو، يعني انه اف دو y كنقلبو عليها نديرو انتيغرال ديال صفر. شكون هو؟ كونستونت، واحد الثابته كونستونت سميوها كونستونت ثابته. سي تري بيان. دونك نجيو لهنايا فين راها، ها هي الحل ديالنا. دونك هذا غنعوضوها بكونستونت سي صافي سي بيان. الوغ نمحيو هادشي صافي. كونستونت غادي نسميوها سي بريم، نسميوها سي بريم. صافي.
الوغ حنا اش عندنا في دو اكس كتساوي سي بريم، غنكتبوها هنايا باش تبان لكم. في دو اكس ايكغيك اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هاد القيمه، كتساوي لنا ايكغيك في اكس او كاري ناقص ايكغيك موان 1 في اكس اس 3 زائد اس 1 كتساوي لنا اس بريم كونستون. هادي الا جبناها لهنايا غتعطينا ناقص اس. دونك كونستونت ناقص كونستونت كتعطينا ثابت، كتعطينا كونستونت. سي هذا هو الحل ديالنا. صافي سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. سي بيان. كاين لي بروف اللي كيقولك جبد لي ايكغيك هنا باش نجبدوا له ايكغيك سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. شوف هنا، شوف باش نجبدوا له ايكغيك غنحاول ان نختصرها وانتم خدموها شي حاجه بسيطه. اشنو غنديروا؟ هاد الايكواسيون هذا هو الحل ديالنا، غادي نضربوه هنا في ايكغيك ونضربوه في ايكغيك، يعني نضربوا ايكواسيون كاملها في ايكغيك. علاش؟ باش نطيروا على هاد الناقص ناقص واحد، باش نقدروا نجبدوا ايكغيك، باش نطيروا على هاد الناقص واحد نضربوا كلشي في ايكغيك. الا ضربنا هنا في ايكغيك اشنو غتولي هاد المعادله؟ شوف معايا مزيان، غتولي ايكغيك او كاري على اكس او كاري ناقص ايكغيك في ايكغيك، دونك غتبقى لنا ناقص، غتعطينا واحد يعني اكس اس 3 حيت ضربناها في ايكغيك تساوي لنا هادي حتى هي نضربوها في ايكغيك يعني غتعطينا ايكغيك سي. ايكغيك سي الا جبناها لهنايا غتعطينا ناقص ايكغيك سي كتساوي لنا شنو؟ صفر. شكون هي هادي؟ سي سامبلومون دلتا، لان عندنا فونكسيون من الدرجه الثانيه. صافي اكس او كاري اكس، دونك هنايا الترتيب تقدر تبدلهم انت، ناقص ايكغيك سي ناقص نورمالمون بقيت عارف شحال عطاتنا هنا، شحال عطاتنا هنا؟ ناقص اكس او كاري اكس اس 3 وي اكس اس 3. دونك ها هي المعادله ديالنا. الوغ شنو كنديرو دلتا سي بيان بي اس 2 ناقص 4 اس. صافي حنا دابا راه ايكغيك هو لي فاريابل، اما اكس و سي وهادو كنعتبروهم كونستون بحال شي اعداد كنبقاو نحسبو دلتا. دونك كتلقاها جوج حلول، غتلقى ايكغيك 1 و ايكغيك 2، كتلقى عندها جوج حلول. معرفتش واش كتبان لكم هاد التحت هذا وي كيبان. غتلقاو جوج حلول، حسبوها نتوما سي سامبلومون دلتا غتعطيكم اكس ناقص جوج عامل على سي على جوج زائد راسين. دونك هاد الدلتا قريتوها في التسعة، انت كاين ما تلقاوش النتيجة عرف راسك خاصك تقرا في التسعة زائد اكس اس 5. صافي لا ميم شوز هنا نفس الحاجة، ناقص جوج سي على جوج، هنا تلقى ناقص راسين ديال سي على جوج او كاري زائد اكس اس 5، يعني إشارة كتبدل هنايا كتكون هنا زائد هنا ناقص. صافي سي تري بيان. هنا كاين لي بروف هنا يقول هنا كونستونت زائد ناقص كونستونت مقسومة على جوج افيك نحطو كا هو واحد لا كونستونت كيساوي لنا سي على جوج. صافي ونروبلاسيو عليه بكا كونستونت سي على جوج هي واحد لا كونستونت، سي على جوج هي واحد لا كونستونت، سي على جوج هي واحد لا كونستونت. سي تري بيان. الوغ هما الحل اللي عندنا جوج حلول لقينا بالنسبة لهاد الايكواسيون هادي، حيت قلنا ان الايكواسيون تقدر يكونوا فيها بزاف د الحلول ماشي غير حل واحد. صافي الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في لي زيكزيرسيسات اخرين ان شاء الله. بالنسبه للدرس ديال الايكواسيون ديفيرونسيال ان شاء الله نكملوا. الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم.